السلام عليكم، مرحبا بكم في نوفيل شان يوتيوب مينا كويزين اسيسي ديكو. ان شاء الله تصيبكم مع فيديو اون بون اي بارفيت سونتي وتكون بينيفيك. اخترت اليوم غولي على فريز اي على كريم شانتيي باش تكون اول وصفه لبدايه القناه. ان شاء الله تعجبكم وتفيدكم. هاد لي بيتي سابلي او شوكولا اي على اورانج وعلى كريم داموند اي على اورانج راح نديره لكم تاع الفيديو بروشين ان شاء الله. شوفوا هنا le biscuit يجي très fondant. Ouais, c'est la base que j'utilise pour la plupart de mes tartes. وندير بيه même le biscuit roulé au chocolat نديره لكم من بعد par la suite. دونك لازم لنا 5 حبات بيض، 5 مغارف سكر، 5 مغارف فارين، مغرف تاع لافاني، مغرف صغيور تاع خميره تاع الحلوى. دونك نطلعوا لو بلون اون نيج، لي بلون اون نيج مع اون بانسي تاع الملح. كي يبدا يطلع نزيدو السكر بالمغرف. دونك 5 مغارف سكر ونقعدو نخلطو حتى تولي لنا نتحصلو على اون مورينغ تري فيرم، تكون شايده روحها مليح. في هاد لو مومون نحبسو بالباتور، نجيبو اون ماريز ولا اون سباتول وندخلو لي جون في لي بلون بلا عقل. دونك فوالا هنا لي بلون كيش ولاو، ندخلو لي جون هادوما غير بالعقل. هنا لا فيديو يتزرب باش ما تجيش لونغ، مي انا en رياليتي راني نخلط غير بالعقل من الفوق لتحت حتى يدخلوا كامل لي جون في لي بلون. ومن بعد نبداو نزيدو لا فارين بالمغرف، 5 مغارف فارينه نغربلوهم ا chaque fois avec une passoire. نخلطو توجور بالعقل ونزيدو لو ريست على فارين، نغربلوها بيان سور توجور. ونخلطو بالعقل وندورو من الفوق للتحت حتى تدخل كامل لا فارين في لي بلون دوف هادوك ولا جون. اون فوا دخلت كامل لا فارين هادوك في لا بريباراسيون دو بلون اي دو جون، نزيدو المغرف تاع لا فاني. انا ندير مغرف كبير ومغرف صغيور تاع لا لوفور شيميك، نحطوهم غير من الفوق. ونزيدو 2 مغارف كبار تاع حليب يغلي سخون يغلي، نخلطو من الفوقه باش تذوب لا فاني هذيك مع الخميره وتتفاعل. ومن بعد نخلطو كلش من الفوق للتحت. نفرغوا لا بريباراسيون تاعنا في لو بلاطو. دونك لو بلاطو لازم يكون فيه ان بابي كويسون ورق الطهي ويكون مدهون بالزبده ولا مارغرين، باسكو لا باد هذه ما فيهاش لو غرا. سي vous avez remarqué ما فيها لا زيت لا زبده. دونك كي ديروا في لو بلاطو لا مارغرين ولا لو بور، البسكويت تاعكم يديتاشا تري فاسيلمون، يتنحى وحده. دوك تشوفوا توت فاسون ابري. دونك هنا لو بلاطو تاعي فيه 40 سنتيمتر سور 30، دونك 30 على 40 سنتيمتر. جاني البسكوي شويه طالع، دونك الا حبيتوه ان بو هابط شويه على هذا ديروا بلاطو شويه كبير، ديروا بلاطو شويه كبير على هذا، ولا نقصوا حبه بيض. ولا درتو ان بلاطو 40 سور 30 كيما انايا نقصوا حبه بيض. وكي تنقصوا حبه بيض بيان سور تنقصوا مغرف سكر ومغرف فارين. هنا شوفوا كاش راهو يتنحى سخون، هذا وين خرج من الفوق. شوفوا كاش راهو يتنحى فاسيلمون، يسو ديتاش وحده. وهنا متسحقوش طونلي، يفو با لونغولي، خلوه هكذا برك يبرد لو طون دو بريباري لا كريم شانتيي.
Donc انا je l'ai préparé ou apparemment j'ai pas filmé. Donc طلعت كاس حليب بارد مع كاس poudre de chantilly. وهنا جنبي بلو بسكوي هنا سي فاكولتاتيف. لا حبيتو تنبيبيوه avec le sirop sinon c'est pas la peine. دونك هنا درت انا كان عندي واجد، لا حبيتو ديروه كاس ما، نص كاس سكر، une tranche de citron، خلوه يغلي 10 minutes وطفوا عليه. vous pouvez le garder au frigo وكي تسحقوه تجبدوه. دونك هنا نديرو une fine couche تاع لا شانتيي، نزيدو لا fraise en petit dé ونوريو le biscuit. بعد après la décoration reste au choix et selon le goût تاعكم. دونك هنا درت غطيته كامل بلا كريم شانتيي ومن بعد نحطو يبرد، حطيته في الفريجيدير 1 heure. sinon si vous êtes pressé حطوه واحد un quart d'heure في الكونجيلاتور maximum un quart d'heure. دونك هنا نحي لي بوردور باش تكون une belle finition les côtés. Voilà, où j'ai décoré les bordures من التحت les amandes effilées grillées, quelques rosaces تاع la crème chantilly من الفوق et de la fraise, des morceaux تاع la fraise. وكما قلت لكم la décoration reste au choix et selon le goût. هاد لو بسكوي لي فريمون مانيفيك. اللي ما تصدق لهمش لا جينواز غير يديروا هذا، يديروا اون غروند فويت تاع هاد لو بسكوي، يقطعوا لا فورم اللي يحبوا ويسوبربوزيوه تخرج لهم اون جينواز مانيفيك. دونك هنا جو فيناليز لا ديكوراسيون. جربوه ما حش تندموا عليه ان شاء الله وادعوا لي. دونك فوالا هادوما لي بسكوي كيما قلت لكم راني دايره لا فيديو من بعد نحطها لكم. ils sont vraiment trop bons. هادوما سي دي anciennes réalisations تاع لو ميم بسكوي، بريزونطاسيون واحده اخرى en mini roulé. وهنا simple avec de la confiture برك، même simple وحده بلا confiture يجي vraiment هايل. À la fin, je vous souhaite une très très bonne fête